السلام عليكم الحباب، خوتنا عشاق الصفحة، امسية طيبة للجميع. مرحبا بكم خوتنا عند محلات اسطنبول. كما عودناكم كل يوم جديد، كل يوم البضاعة. بارطاجيونا ال live، طلعونا ال live باش نبداو لكم على بركة الله. مرحبا بكم خوتنا. السلعة شوفوا كل يوم تدخل سلعه بقوة كما وعدناكم خوتنا. بارطاجيونا ال live le maximum، راهم دخلوا الخرجات بقوة، الخرجات خوتنا بال quantité. عليكم بال partage و les j'aime، راح نحطموا لكم الاسعار دمار شامل. بارطاجيونا ال live le maximum، راهي دخلت des coffrets ربي يبارك، قوة قوه، ضغط، اناقه. بارطاجيونا ال live le maximum خاوتنا. اي عروس تحوس تشري couvre-lit خرجه والله مرحبا بك، سومه ارض سومه ما شاء الله. بارطاجيونا ال live le maximum، راه كاين جديد خاوتنا. دخلوا الافرشه جميع les modèles خاوتنا، ال quantité quantité. حنا رانا كي تقول محلات اسطنبول قول الكمية. بارطاجيونا live حبابنا عشاق الصفحه، مرحبا بكم الزبائن تاوعنا الكرام، مرحبا بكم خاوتنا 58 ولاية. بارطاجيونا live le maximum، راهي كاينه سلعه affaire. عليكم بال partage، راح نفاجئوكم بالاسعار. عليكم بال partage وحنا نوفر لكم prix خيالي. بارطاجيونا ال live ربي يحفظكم، طلعونا ال live نبداو لكم على بركة الله. خاوتنا راهي كاينه سلعه ربي يبارك ما شاء الله، ما تراطيوش les couvre-lits بقوة. وكما وعدناكم محلات اسطنبول كمية والسعر و la qualité، هذو ثلاث حوايج تلقاهم عند محلات اسطنبول متوفرين، الجودة العالية والسعر البسيط وباينه ال quantité خاوتنا. ومرحبا بكم ديما جديد وديما الاناقة. هيا نبداو لهم على بركة الله. بارطاجيونا ربي يحفظكم، ما تبخلوناش غير بال partage، les j'aime، les commentaires الباهيين، وحنا رانا نوفر لكم سلعه ربي يبارك ما شاء الله. نبداو لكم خاوتنا من هذا اللي راه داير ضجه. هذا ها هذا خاوتنا راه داير ضجه، راح نحطموا لكم السعر. السعر راهم يبيعوا فيه بسعر خيالي، راح نديروا له prix ارض خاوتنا. بارطاجيونا ال live، راهي دخلت فيه الكمية هايلة ربي يبارك. بارطاجيونا ال live ربي يحفظكم باش نبداو لكم ونديروا لكم prix خيالي. السلعة راهي كل يوم تدخل السلعة، كل يوم، كل يوميا السلعة، والسلعه بالكمية بال quantité. السلعة خاوتنا راهي تدخل بال quantité مش حبه وزوج. نبداو لكم على بركة الله خاوتنا. دخل هذا تاع الريشة ربي يبارك تحفة، شوفوا كيف يجي يا سومه ارض، ما تامنوش عقلكم، اسمعوا مليح ال prix. راهم يبيعوا فيه كل واحد كيف راه يبيع فيه، راهم يبيعوا فيه مليون و850 950، كاين يبيع فيه ب 1200، كل واحد كيف راه يبيع فيه. خاوتنا هذا sept pièces prix قل من الجملة 700,000 خاوتنا، solde عالمي هذا خاوتنا. ارحي اللوز هذا السعر تاعو 700,000، ما تزيدو تشريوه من حتى بلاصة بالسعر كيما هذا خاوتنا. السعر هذا راكم ما تلقاوه في حتى بلاصة، السعر هذا 700,000 خاوتنا. اللي شراوه ب 750 جملة واش راح نقول لكم، راهم يشريو فيه خاوتنا ب 750 جملة عند محلات اسطنبول، نبيعوه لكم ب 700 détail خاوتنا، 700,000 détail. بارطاجيونا live ربي يحفظكم حبابنا عشاق الصفحة، ما تبخلوناش غير بال partage les j'aime، نوفروا لكم سلعه باذن الرحمن ما تلقاوها في حتى بلاصة. زيد بدلنا les modèles les couleurs تاعو واش دخل فيه الحمد لله. بارطاجيونا live خاوتنا، راه دخل فيه البيجه، شوفوا البيج تاعو motif جديد هذا ربي يبارك تحفة. هذا 700,000 خاوتنا، اللي ما سمعش السعر تاعو 700,000، راهم جملة شارينه ب 750 عند محلات اسطنبول détail تشريه ب 700,000. مرحبا بكم فيه الكمية ربي يبارك ما شاء الله، متوفر فيه les couleurs rose خاوتنا، فيه البيج وفيه ال rose ودخل فيه ال gris الخطرة هذه ومازال يزيد يدخل. هذا خاوتنا تاع الريشة هذا ها واللي راه داير ضجه، هذا راه يدير 700 فقط، solde عالمي. ارحي اللوز زيد واش دخلوا les modèles، اروح نبداو لهم منه. بارطاجيونا live عليكم بال partage les j'aime، دعمونا خاوتنا غير بال partage و les j'aime والكلمة الباهيه، وحنا علينا سلعه ربي يبارك، نوفروا لكم السلعة ب prix ارض ارض ارض. شوفوا الله يبارك هذا خاوتنا شحال درنا له هذا، شوفوا الله يبارك سومه ما شاء الله، la qualité كيف مخدومة. هذا خاوتنا السعر تاعو 480 فقط. بارطاجيونا ال live ربي يحفظكم بارك الله فيكم. 480 خاوتنا solde عالمي. شوفوا السعر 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 هذا خاوتنا تستاهلوا كل خير. هذا 480 خاوت، رانا نقدروا نبيعوه جملة ب 480، بصح تستاهلوا كل خير، نوفروا لكم prix تاع الجملة détail 480 فقط خاوتنا. هذا راه دخل فيه ال gris ودخل فيه ال beige ال blanc cassé هكذا، وهاو كيفاه مدايره في البروكار تحفة. شوف شوفوا الاناقة، شوفوا كيفاه مطروز ربي يبارك تحفة. ها الخرجات اللي خاصتها خرجه مرحبا بك عند محلات اسطنبول. تشري. شوف شوف، الله يبارك كيف مخدوم بالبروكار، حاجة la haute gamme ب prix raisonnable 480. اي وحده ما عندها زاوليه تجي تشري couvre-lit ب 480 وانت فريتها، تشري حاجة هايله، ربي يبارك ما شاء الله. Les couleurs واش دخل فيه؟ دخل فيه ال rose وال beige وال gris وال blanc cassé. وري لهم ال rose تاعو، والله وراه rose rose rose. هاو ال rose لتحت، اش بدل لهم ال rose يشوفوه خاوتنا. هاو البيج تاعو وهاو ال blanc cassé وهاو ال gris تاعو. هزلنا ال rose الفوق وهاو ال rose تاعو، حطوه من ثم، حطوه من هاو ال rose تاعو. اي عروس تحاول تشري couvre-lit ربي يبارك كيما هكذا، مرحبا بك، راه متوفر عند محلات اسطنبول. والكميه خاوتنا بلا ما نحكيو الكميه، احنا رانا معروفين بالجودة العالية والسعر البسيط والكميه، ديما نوفروا الكميه، ربي يبارك. 480. زيد دخل ال motif هذا تاع الريشه، هذا ثاني تاع الريشه، راه ثاني فيه quatre couleurs خاوتنا، 480 فقط، السعر تاعو 480. حاجة جديده، nouvel arrivage، la haute gamme، حاجة la bonne qualité، السعر تاعو 480. هذا الاخر ما يلحقش، 480 خاوتنا. بارطاجيو لنا ال live le maximum، ربي يحفظكم ان شاء الله. 480 راه كاين ومتوفر في محلات اسطنبول، محلات في زوجه خاوتنا. احنا رانا معروفين وغنيين عن التعريف، رانا في الطريق اللور قدام lycée فرحات عباس، محلات اسطنبول، راه عندنا زوج محلات. مرحبا بكم خاوتنا ويشرفنا حضوركم. dédicace لجميع الولايات اللي راهم يجيو، مرحبا بكم ويشرفنا حضوركم بزاف بزاف. هذا 480، السعر تاعو 480 فقط. الالوان اش دخل فيه؟ les couleurs دخل فيه ال rose وفيه ال blanc cassé وفيه ال gris وال beige باينه. هذا خاوتنا شوف والله يبارك، ها اللي بغات تشوف مليح والله دير capture d'écran، ها باش ما تعياش خلاص، تجي تقول له اعطي لي هذا يعطي لها. ها تاع الريشة هذا راه متوفر في المحلات الاثنين. ها في ال blanc cassé تاعو. ها روح زيد نوريو لهم les modèles الاخرين، ما نطولوش عليهم باش يشوفوا كلش. اقعدوا معنا برك، ابقاو معنا خاوتنا، وعليكم بارطاجيو لنا ال live، ربي يحفظكم ان شاء الله، دعمونا غير بال partage. هذا خاوتنا سعر جد مغري، ها حتى هذا ب 480. هبط لهم تشوف، هبط حبه باش يشوفوا. هذا في ال gris، ربي يبارك ما شاء الله، شوف فيها مخدوم هذا، شوف خير من تروحي تشري ب 1200 1300، 480 وانت فريتها. les couleurs فيه البيج هكذا، شوف ال beige وال gris وال rose، ورينا تشوف ال rose تاعو، وال quantité باينة متوفره. هذا خاوتنا 480 كيف كيف، ها كيف يجي، ها حاجة ربي يبارك، ربي يحفظكم. نشكركم بزاف على les commentaires الشابين تاعكم والدعم تاعكم، هذا كامل بالفضل المولى عز وجل، الفضل تاعكم. مرحبا بكم عشاق الصفحه، الزبائن تاعنا زبائن ربي يبارك ما شاء الله، التربية والاخلاق، يجونا من جميع الولايات، مرحبا بكم، نفرحوا بكم. هيا خلاص زيد ورينا les modèles اخرين خاوتنا. شوفوا دخل هذا الموديل في الخشينه، هذا الموديل في الخشين، شوف كيف مخدوم. ها هذا فيه ال rose وفيه ال beige و les couleurs باينه، فيه les couleurs كامل. هاي الكمية راه كاين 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 كميه، كاين عليكم غير بال partage. déjà نوفر لكم سلعه لوز، سلعه ما تلقاوها في حتى بلاصه، هذه السلعة مفقوده، السلعة المفقودة راهي موجودة عندنا، وربي يحفظكم ان شاء الله. شوفوا خاوتنا دخل هذا وربي يبارك تحفه، شوف فيها مطروس، حاجة خرجه هايلة، مطروس كامل، تحفة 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 تحفة، جي qualité top. هذا خرجه كبيرة فيه، شوف هذا خاوتنا هذا خرجه كبيرة فيها 10 pièces و qualité، شوف فيها مطروز. هذا هاو تلقاه يتباع ب 12 ب 13، هاو ب 850، ها السعر fort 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 850. هذا رانا وريناها لكم، هذا 700,000، هذا راهم تلقاهم يبيعوا فيه ب 900 و 950 مليون. ما تشريش، اروح المحلات اسطنبول تشريه ب 700 فقط، هما جملة ما هم شاريينه ب 700,000 خاوتنا. عند محلات اسطنبول متوفر ب 700 فقط، الكمية متوفر، كمية كبيرة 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 بزاف بزاف بزاف. ها مرحبا بكم احبابنا. المهم شوفوا الفاليزا رانا درنا لها live، راهي دخلت quantité كبيرة، وال sortie de bain غدوه باذن الله راهي داخله ال sortie de bain بقوة. اليوم راه دخل ال couvre-lit، اللي خاصها اي couvre-lit تغتنم الفرصة وتجي. شوفوا هذا ال simple، ها راهم حتى les modèles ما تقدرش توريهم كامل، افتح لهم ترى واش فيه. هذا فيه ال rose وال beige وال gris، هذا واش فيه؟ هذا واش دخل فيه؟ هذا راه معاه les descentes de lit، شوف descente de lit واش كيفاه مطروز، ها حاجة في ال tendance. توصيل خاوتنا سمحوا لنا بزاف، راه عندنا la charge، رانا مازلنا ما وفرنا لكمش التوصيل، mais. اصبروا علينا شوية برك. شوفوا الباش تاعو، ربي يبارك، تحفه. ها صدقوني سلعه ما شاء الله، والسلعه هذه راهي مفقودة بزاف بزاف بزاف، رانا نسعاو بزاف باش نوفروها لكم. وال prix باينه، ال prix رانا ندير لكم prix ما شاء الله. شوفوا ال rose تاعو، ها بارطاجيونا ال live، ما تبخلوش خاوتكم بال partage، les j'aime. احنا رانا نوعدوكم وعد شرف، نوفروا لكم السلعة ب prix ارض ارض ارض. زيد خل هذا، ها وهذا السعر تاعو ربي يبارك ما شاء الله، ها 600 فقط، ها 600 الف وانت فاريتها مدام. ها خرجه تاع rose sept pièces، روعه روعه روعه. هذا فيه ال rose، فيه البيش، ال gris، حط لهم ال grenat. شوف ها دخل في ال grenat هكذا. زيد الالوان، زيد عليكم بال partage. توصيل سمحونا بزاف، رانا نوفر لكم التوصيل وشو، صبروا علينا شويه. ربي يحفظك اختي، ربي يبارك فيكم ان شاء الله، مرحبا بكم، ربي يبارك. السلعة راهي كل يوم تدخل. هاو ال blanc cassé تاعو هذا خاوتنا 600 فقط، سعر جد مغري. ورينا الموديل الجديد هذا، نحي تشوف، يشوفوا الموديل الجديد هذا خاوتنا، راه دخل جديد. هذا راه ما كانش كاين حتى الخطرة اللي فاتت، رانا ما كانش، هذا راه دخل جديد. هذا كيما نقولوا حنا collection جديده. شوف فيها مقطع، هاو فيه les descendus، شوفوا ربي يبارك، ها هاو كيف كي يتفرش. ها هذا sept pièces، الالوان تاعو متوفرين. شوفوا ال rose تاعو ربي يبارك تحفه، ودخل فيه ال gris ودخل فيه البيج، حاجة ربي يبارك ما شاء الله. هذا راه دخل خاوتنا ثاني، راه متوفر، راه دخل جديد هذا. ها المهم اي انسان خاصاته تفريشه ولا خرجه تاع عروس، ارواحوا المحلات اسطنبول، راهم متواجدين في طريق اللور في ال 1044 قدام lycée فرحات عباس. اللي ما يعرفش البلاصة والله يتصل على الهاتف 05 42 36 96 72. مرحبا بكم، راهي التفريشات والخرجات و les modèles كامل راهم متوفرين بسعر imbattable، سعر جد مغري. حتى جملة اللي بغى جملة والله مرحبا به، متوفر جملة و détail. اي حاجة رانا نحطوها في la page راهي متوفرة جملة و détail. مرحبا بكم خاوتنا، يشرفنا حضوركم. انتظرونا في des lives اخرين، راهم كاينه السلعة راهي مازالت متوفرة بقوه، ربي يبارك ما شاء الله. اغتنموا الفرصه، les couvre-lits راهم دخلوا جميع الانواع، les modèles كامل. الفاليزا راهي متوفرة ثاني، كلش كلش، الفوطه، ال couvre-lit، sortie de bain، كاين كلش. مرحبا بكم. ال cache rideau راه دخل بقوة ومازال يدخل. نتوما وشو عليكم غير بال partage، les j'aime الباهيين، كومونتيو، ديروا لنا les j'aime، ربي يحفظكم. الاسعار رانا نوفر لكم اسعار imbattable. مرحبا بكم خاوتنا، نشكركم بزاف على المتابعه. الكمية راهي متوفرة وبارك الله فيكم. انتظرونا في des lives جديده، كل يوم راهم كاين، كل يوم السلعه، وكل يوم راهي كاينه سلعه ما نوصلوش باش نديروا لها live. واش هو رانا نسعاو باش نحط لكم السلعة كامل باش تشوفوا وتشقاو، اللي يشقى راه ما يشقاش باطل، راهي كاينه السلعة بقوه، الله يبارك. مرحبا بكم، ربي يحفظكم ان شاء الله، وشكرا على المتابعة وبارك الله فيكم.